هذا كان دغري بالسيارة، سكر الطريق علينا، سكر الطريق وعارفين احنا. תשמע, הוא טוען כמעט והרג אותו. כמעט והרג אותו. هو بده يعالج الموضوع. بيعرفش عربي. okay حدا يترجم. متأسف هو على اللي صار. لا مش هذا الكلب الشرطة اللي هذا المستوطن هذا. شاقين استخفى في الجماعة. هيو بدي اياك. ينزل الضابط تبعه يعتذر. תבקש סליחה וזהו. بالانجليزي خليه. قديش עצרנו אותו؟ لا لا هو قدام الناس. سيادة الرئيس هذول وقفونا فجأة واحنا طالعين. الو حاضر، انا مش مشكلة، ولكن هم اللي بدوا، هم اللي بدوا بدهم يعتذروا. بس هيك احنا مش منهم حالنا يا عمي، مشان الله لماذا؟ خلص دخلت السيارة امامنا فورا. نعم. ويا ريت الشوفيرين اللي معي شاطرين كان قلبونا ونزلوا علينا بالسلاح، انزلوا بالسيارات. نعم، ها شايف، وعارفين مين انت. 100% لحقونا من عناب، لاحقينا. انا كنت في دائرة السيارات فقط في طول كرم اليوم. ما هو يا دكتور، وانا يوميا بطلع على 7 6:30 بطلع، بكون 7 في مكتب. اليوم رحت على الدوائر السير في طول كرم. نعم. فقدنا الوضع والهاد وطلعنا. هلا من عناب رابطين، لحقونا بهاي سيارة غير هذه، هاي السيارة كانت رابطه هون. لما وصلنا عندهم على طول عرضوا السيارة بدهم يقلبوا السيارات، يعني نزلوا في السلاح. سيارة صغيرة يعني قاصدين. بس اسمح لي، قالوا يا فرعون مين فرعنك؟ قال ما كلش حدا يردني، لو لاقي حدا يردهم هذول بتفرعنوش هيك. البركة في الشعب يرد. البركة في الشعب والقيادة كمان. والقيادة كمان اللي عليها بتعمل القيادة. والقيادة كمان. ما بديش هلا ازود ند الثاني. بديش ازود انا، لا بديش ازود القيادة كمان. بكره عليك كيف. ابو مازن بوقفوا على الجسر. مين؟ ابو مازن بوقفوا على الجسر. يا عم سيبك هسه. يعني بيلحقونا من عند عناب وبتحاولوا يقلبونا عند ترمسعية. لا انا مسكر الشارع، وهلا راح يصير اشتباكات ما له علاقة. انا مسكر الشارع ومش راح امر من هون. انا مش راح امر من هون لانه جماعة مش اوادم، جماعة قاصدين يعملوا اللي عملوه اليوم. والله انا بيني وبينك، انا هاي وطني فلسطين، وانا بدي اضل واقف هون لما يجي نتنياهو يعتذر لي هون.